اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. Thank you for watching Hijab Talks. If you like this video, please like, subscribe and hit bell icon. Don't forget to share with your friends.